بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. حضورنا مشاهدينا أينما كنتم، نحن نجتمع هذا المساء على مادبة العشاء المقامة من سلطان العايضي لضيوفه الكرام، وما شاء الله طلعة برية وأجواء حلوة. وأول كلمة هي عند مضيفنا سلطان العايضي، الله يسعد مساك وكلمتك وكذلك ضيوفك الكرام، عرفنا عليهم. مرحبا مرحبا ابو نافع، الله يطول لي عمرك ويبيض وجهك اللي اكرمتنا الليلة بحضورك وتشريفك. واللي جمعكم الليلة هو الشاعر شافي بن باني بن دغش الجلادي، و خالي عيد بن معوض بن رفادان، واللي دافع التكاليف مخضر بن دخلان الوالد، وانتم اكرمتونا بحضوركم الليلة كلكم. الله يبيض وجهكم ويبيض وجه من حضر. الله يبيض وجه من حضر وشاركنا الليلة، والله انها اكبر فخر لنا. ونبي عاد تقول الشاعر من هو؟ شافي بن باني بن دغش. نبي نبدا معه. هذا طال عمرك له اسمه الشقاوي سابقا، وهالحين طال عمرك خالها حميد بن نافع بن بلشه. تسمعني؟ شاعرنا واعلامينا ما يحتاج عاد ابو يوسف والربعه الثانية لا تتعرفون له، لكن هو ضيفنا كلها متجمعه اليوم ابو علي. والله كل حب لك وتقدير لك ابو نافع. سم تراها من اقدم الاعلاميين. هذا استاذي، هذا استاذي. الله يطول لي عمرك. هذا استاذي كبرنا الحين يشوفنا الشايب. ترى الحين احنا صغار والله يا ابو يوسف من طلابك، الله يطول لي عمرك. مقصرين والله، مقصرين في الربع، لكن سبقونا ما شاء الله تبارك الرحمن. ابو يوسف، ابو عبد المجيد، سم. استسلم. الله يسعد مساك. يا هلا يا هلا صقر الاعلام، يا مرحبا. منور معك. واول قصيدة معك. لا القصايد فيه رجال اكبر، فيه الكبار هناك كلهم اكبر منا. افتتح الجلسة يا ولد. افتتح الله يجزاك خير. عبد المجيد ابشر. افتتح الجلسة الله يحييك. عندنا صاحب الابتسامة اليوم موجود، الله يجزاك خير. جاهز الله يجزاك، واللي قبله جاهز. ابشر يا ابو. يا هلا باعلاميين. الله يسلمك ويعافيك. نجم من طيبك، الله يبيض وجهك. حضورك متميز، الله يرفع قدرك. يقول تمادت بنات الفكر من دون سبق انذار، وعطتني خيال يطحن وسط جمجمته. اشوف السما زرقاء واشوف الفلك دوار، وكل على ما قيل تقنع شاكلته. واشوف بزمننا كاثر وضع الاستهتار، لو ان المهستر ما عرفنا مرجلته، ولكن معه جمهور واحباب واستنفار، واذا استنفر بلشبه وتبلش بعاقبته. ومع العولمة صرنا مثل كرسي الفرار، ومفاهيمنا متخالفه مع مفاهمته. لو بتقنع الشايب على وضع الاستمطار، عسى الله يعينك في جوابك على اسئلته. اذا شفت صاحبك الوفي في يدين كبار تجرع مرارتها، ولا تجيب خاتمته. إذا بانت الزلة منه كثر الأعذار، ما تدري وش اللي حده يجيب آخرته. عطه مخرج يخرج معه كبر فم الغار، ترفع ولا تنزل معه في مهاترته. ترى الماء يحيي نفوس لكن يهين النار، وترى الجن ضيع ناس والذيب مشكلته. ولا العن الكذاب ورداء من البوار، سوى اللي يبي العالم تشابه العينته. توارى على الانظار وابعد عن الانظار، لشفت سوق الرخص تزداد منزلته. ولو ظلمت لابد ما تبزغ الانوار، وراع الاقنعة لابد ما تسقط اقنعته. سلامة. انا والله ماني شاعر، انا عندي عندي ابو نهار يكفي عنه. طلع فينا يا خشمان، عاطنا. يا مرحبا. هذا بس كذا ها؟ اي هذا بس كذا. وش تبي؟ والله ابو نبي غزليه ابو نهار. يقول أثر الهوى يثر على قلب الشجاع، ويجمع هبيل الراي والعاقل سوى. كم واحد طاوع هوى نفسه وضاع، وكبوة صدقانه على الدار وثوى. يا ناشد عني تراني باجتماع، مع الوجيه اللي معرفته ودوى. مكبر راسي عن علوم الرعاع، ولا حرك الساكن فيها المحتوى. عن الطمان أزم نفسي للرفاع، واليا ورا التارد على عد الروى. الوجه طلق ولا بعد لبس القناع، والراي ما عمره مع الغاوي غوى. قولوا المن الوجه مسبب له رواع، ان كان ما هو معجبه ياكل هاو. الله اكبر. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. شلونك؟ ايش الاخبار؟ تفضل طال عمرك. يقول حل الفراق. اللي ما بعد التلاقي. 7/3 عام 36 قفوه اللي يكرمون الطراقي من فوق جيب 14 فوق 2000، وصدري يعيد عبيد بالحيل ضاقي، ودمع الهواوي سال من محجر العين. والله يا ابو مشعل فلا شيء باقي الا مكان كان يجمع الاثنين، وجدي وجد عود ملك له نياقي، وضح نسمان وكل ابوها مزايين، في شوقها مع صحصح الدو شاقي، وعلى هواه يضرب العسر واللين. من يوم برق الوسم والمزن ساقي، مرخي شناقه يمطر يسار ويمين، في صاعقة راح انا وجاه اختراقي، خيم عليه الهم والحزن والبين، وضعي مثل وضعه وكثر اشتياقي خلى الحزن يرسم بوجهي عناوين. سلامتك. الله على مين القدير، سم طال عمرك. الله يسعدك. يا مرحبا ويا هلا ومسهلا. انا بخالفهم. اصحى سما قلبي من الهم والويل، واستبشرت عين الشقا بالرقادي، والشكر للي نزل اقرا والانجيل الرب سبحانه عليه اعتمادي، اللي هداني عن طريق البهاذيل درب يوديني النار وقادي، واهداني التقوى والرضا بتباديل مرضات وجه الرب غاية مرادي. وكذا نلتقي بعضو جمعية جاه منصور الريضي. يا مرحبا، حياك الله يا ابو نافع، بيض الله وجهك على هذا الحضور عند سلطان، وبيض الله وجهه على هذه الجمعة الطيبة، ولا هي غريبة على سلطان العايضي، دايم وهو طالع من شره، ودايم هو يجمع الوجيه الطيبة، وبيض الله وجهكم جميع، وبيض الله من لبى الدعوة، وهذا شيء لا يستغرب من الجميع، وشاكرين مقدرين، ولا مع أخينا وإعلامينا غازي البراك. يا هلا ابو فايز، الله يسعد مساك يطول عمرك. يا هلا ابو نافع، صقر الاعلام، انت مبدع وعسى الله يعينك ويوفقك، اخلاق سمو اخلاقك، وان شاء الله ان نحضر تكريمك وتستاهل كل خير. الله يوفقك ويسعدك يا حبيبي، الله يسعدك. لا الزواج تزوج وانت خلاص، الله يخلي له ام نافع ويوفقك. وابو سعد سلطان العايضي والله نعم الشارب، كريم ورجل ومعلم ابوه للكرم، والله انا دائم يعزمنا وعلمه غانم، وعسى الله يكثر خيره ونرحب بضيوفه. وشكرا لك. طال عمرك. ما عندي الا اللهم صل وسلم على نبينا محمد. تسلم طال عمرك، تسلم. يا هلا يا هلا. ناخذ لا لا هلا يا هلا بالناشط الاجتماعي. يا هلا يا هلا ومليون هلا، يا هلا يا هلا ابو سلطان. مرحبا والله، مرحبتين. حصلنا الشرف اللي طال عمرك عشت، حصلنا الشرف اللي حضرت عندنا انت ويا زملائك طال عمرك وبني خينا العزيزين، ونتشرف فيكم وحياكم الله على مثان التحية، وعسى الله ان شاء الله يعزكم ويغفر ذنبكم ان شاء الله. اللهم وياك وكل امين امين امين. مرحبا بالشيخ. يا هلا، حياك الله. عندك بارك الله فيك، والله يعطي ابو سعد ووالد ابو سعد يعطيه الصحة والعافية، وكل من شارك في هذا الجمع الطيب، وانتم كذاك اعلاميين حريصين، الله يعطيكم العافية وكثر من امثالكم. سعدنا سعود مسبيل. حياك الله. مرحبا يا ابو فيصل. يا هلا يا هلا فيك، يا هلا. انت شاعر من الماضي والحاضر. الله ما عليك زود، وانت اعلامي طال عمرك، انت اعلامي بارز ومميز. الله يجزاك خير. وابو سعد الله يجزاه خير جمعنا بهالمناسبه ان شاء الله، اللي عرفتنا على الناس الطيبين والناس، والله يغنيه ان شاء الله. ما عندك شيء من الماضي شيء؟ والله الماضي إله مجال الماضي، الغزل والله ما نحبه بالحيل احنا. لا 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 لا, لا شوف الغزل هذا خلنا منه. عطنا اجل اللي يحضر بس. ما ادري والله، لكن الغزل معلش يمكن شوي مجال للشعر. انا اروي لك من الروايات ومن شعار ما هو انا. ايوه ما هو انا، لكن فيه بيوت تجوز اللي انا اسمعها، يقول دنياك يا ابن ادم حظوظ ومقادير. مقادير. تضحك معك والله يعينك عليها. الله اكبر. ناس بقوة حظها تطرح الطير، وناس تطير طيورها من يديها. الله اكبر. هذه مو الفكاهية، شفت؟ ما اجد القصيد، لكن القصيد يبغى له مجال ويبغى له على ما قال. وجزاك الله خير، وانت اعلامي وبارز. تسلم يا ابو فيصل، شكرا لك، شكرا. سمح. يا هلا، الله يصلحكم. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بشاعرنا ولا ما تشاعر؟ اسمع منك طال عمرك. يا هلا باعلامينا. الله يا هلا. اول شيء انت مميز ابو نافع. الله يميز ايامك. وودنا والله ان بحضور هالحوافل الغانمه ان نقول شيء لك وبسنابك خاص. يقول: يا مولاي حمدك واشكرك والعباد اشهاد، يا من فزعتك في كل الايام ذاخرها، لا تجعلني لغيرك ذليل ولا منقاد، بيدك الامور وبامرك تعز صابرها. سلامتك. السلام طال عمرك. صح. منور بن عبد. يا رب العالمين. العالمين عبد الرحمن الرويضي، عندك كلمة تقولها طال عمرك؟ لابد. الله يبيض وجهك يا ابو نافع على التغطية، ونشكر سلطان العايضي على هذا الاحتفال البسيط الجميل بحضور الجميع طال عمرك، ونشكر والده على هالجمع الطيب، وعسى الله يوفقنا وياك التوفيق المبارك. ألف شكر. يا هلا، الله يسلم مساك. يا مرحبا، يا هلا يا هلا يا هلا ومليون يا هلا يا ابو نافع، حياك. يا هلا يا هلا ابو نافع، يا مرحبا. ولا توقف عند شاعر ومنشد، شاعر نظم محاورة، الأول من صاحبي سم يا ابو نايف، وابدعنا. لونها الأول من صاحبي يا زينة. الأول من صاحبي زلة لسان، تروح ما لقيت هيات قيمة، والثانية تقدير لفلان وفلان، والثالثة للربع قدر وحشيمة، وبعد الثلاث يصير للرجل برهان عند الرجال أهل العقول الحكيمة، والرابعة ما يزلها غير جابان ضعيف ما يقدر يقابل خصيمه، وأنا صبرت وكل صبري علشان ما يفرحون مروجين النميمة، أهل النفاق اللي تجي بين الإخوان تخلف نوايا أهل النوايا السليمة. هذا تراه إشعار الإنسان غلطان، لا تصير غلطاته معي مستديمة. بعض الرجال إنسان في قلب حيوان مخلوق شكل إنسان وهو بهيمة، هي الغاوية اللي لاعب فيك شيطان حطك رديف له على شداد ريمة. ما هو عذر قول الخطأ طبع الإنسان، عذرك ما هو مقنع يا مال الغنيمة. هنا أعطيتك علم للعلم عنوان تذكير في كل الأمور القديمة، ما في سر أقولها جهر وإعلان، الله عطاني قوباس وعزيمة، والله ماني عن ملاقاك عجزان، مر الرجل شرهات ربعه تضيمه. وسلام. صح لسانك يا ابو نايف وبيض الله وجهك. الله يمسيك بالخير. يا هلا يا هلا ومية هلا. واعلامينا المبدع ابو نافع، عسى الله يطول بعمرك. اول شيء الله يغني ابو سعد وابو سلطان على جمعتنا وجمعه الرياجيل اللي شرواك، وهذا شرف لنا. وحنا يقول يوم ان عاد واجهناكم وتشرفنا فيك، خصوصا انت وانا من جمهورك وكلنا من جماهيرك. اي والله كلنا من المعجبين باللي تقدمه انت والاعلاميين وحتى اخويانا الشعار اللي موجودين هنا. يقول يلا طلبناك بالتقوى وحسن القبول، واليا لقينا النشامه ندخل قلوبها، ويلا برزق حلال وحكمه ما تزول تستر لنا النفس قبل يبين عذروبها، ويلا بعلم صحيح ونضمن اللي نقول، والأول كل يوم نسير بدروبها، من كنت في جانبه دايم يقول ويطول هقوته دايم بعيده ما مشت دوبها، ما نتبع الجاهل ولا نجحد أهل العقول، والناس بالعقل نعرفها من أسلوبها، كل المشاكل بعون الله تلقى حلول لو الليالي طغت وافتر دالوبها. وصحة ألسنتكم جميعا، صح بدنكم جميعا. الله يعزك. وحنا شاركنا لأن نتشرف باللي مثلك والله يا أبو نافع والرياجيل اللي مثلك، وعسى الله يجمعنا وياكم على المحبة والطاعة. تسلم طبعا، شكرا لك. يا هلا يا هلا ومليون هلا. شاعرنا معدي بن رشيد، شاعر وابن شاعر، أبوك شاعر الجيلية ما شاء الله، وأنت مبدع. طول عمرك ابو نافع، وش انت اعلامي مميز، ولا انت غارب منك الابداع اللي ما شاء الله تبارك الرحمن. الشيء الجديد علي الشعر ما شاء الله عليك. هاك الليله القصيده تشكر عليها بحفل ابن حمد، صح لسانك. اي والله ابداع، عاد اخذت ابداع بالشعر. الاعلام ما خليت لنا شيء. هذه شهادة. لا والله حقيقة الله يطول عمرك. تاج على الراس. الله يطول عمرك يرحم والديك. عطنا طال عمرك من اللي عندك. اي بيتين يقول سنب وعطنا من جديد السواليف، اما سوالف صيد ولا غرامي خلى الأمة الباقية ما لها كيف، راح الصحيح اللي على الكلام. سلام. عطنا واحدة ثانية. الله يطول عمرك. جمهورك متعطشين ولا يسمعون. الله يطول عمرك. يقول اصحى وانام وهاجسي ما بعد نام، لله دره بالمواقيف وافي، لله درك يا تصاريف هالايام، رغم المواجع بينت كل خافي، حتى عرفت اليوم فرقه عن العام، العام غير اليوم والشرح كافي. الله شكرا لك. يا هلا يا هلا ومية يا هلا يا هلا. الجامعة الطيبة تشكر والله، ما الا لست شاعر. تسلم تسلم. هلا يا مرحبا مليون هلا. الله وجهك على التصوير. تسلم. الله وجه ابو سعد اللي جمعكم وشفناكم، والله يسعدكم ان شاء الله ويوفقكم التوفيق المبارك. والله الجامعة هذه تسوى الدنيا وما فيها. والله يسعدك ان شاء الله، وانت رجال طال عمرك كفو، ولا يجي المحل عنا الا كفو. تسلم. يسعدكم ربي ان شاء الله، والله يوفقكم التوفيق المبارك. تسلم طال عمرك. شكرا لك. يا هلا يا هلا بالطيبين، يا هلا بالغالين، يا هلا يلا حي، يا هلا يا هلا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. ما شاء الله تبارك الرحمن. نقول مساك الله بالخير. يا هلا يا هلا بالطيبين، يا هلا يا هلا يا هلا بقمة الإعلام، ما شاء الله إعلاميين متواجدين هذا المساء، الله يسعدكم ويوفقنا وإياكم. تسلم. يا هلا يا هلا يا هلا ومليون هلا.